بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أريد أن أعطيكم بعض المعلومات لبعض البحث الأمريكية فيما يخص تأثير شهر رمضان، يعني بالكامل شهر رمضان، مش الصيام كصيام وإنما صيام شهر كامل على الجسم. والله الدراسة ما تقدروش تصوروها، يعني في الحقيقة غير موجودة بالفرنسي وإنما موجودة بالإنجليزي، واعذروني إذا أخطأت بعض الأشياء لأن يعني الترجمة حاولت أنني أترجم لكم من الإنجليزي إلى اللغة العربية. إذن إن أي اضطراب، يعني اسمحوا لي قبل هذه الدراسة هذه عملت على الفئران في فترة من الوقت، وبعدين أرادت أن ترى كيف تأثير هذا الصيام، ولكن ليس يعني يوم أو يومين، إنما شهر كامل. إن اضطراب الداخلي، يعني برنامج الإنسان اليومي الداخلي، مرتبط بالاضطرابات بالتمثيل الغذائي، ما هو الميتابوليزم، بمعنى الدهون والسكريات. هذه لما تكون عندها اضطرابات كثيرة بالفعل تأثر على الجسم بأسره. إذن تكون الأمور وضعية إيجابية المناعة، مثلا المناعة تنقص لأن النظام الغذائي مش جيد، أصبحنا نأكل أي شيء، وهذه من الآفات اللي أصبحنا تأتينا الأمراض، يأتينا الأمراض السرطان، يأتينا عدم توازن السكري، يأتينا الخلية لأنها تصبح ترفض نهائيا تكون عندها مقاومة بالنسبة للأنسولين. لهذا تجد عندنا أمراض السكري في حاليا في المجتمع تاعنا كله العالم مرتفع كثير. إذن إذا اضطربت يعني قصدي يعني إذا اضطربت كل التفاعلات الكيماوية داخل الجسم تاعنا، بمعنى اضطراب السكريات كما قلت، الدهون، فإن البرنامج، إذا تفهموني فقط الحين، فإن برنامج نتاعنا اليومي سوف يضطرب حتميا. إذن ما تسمى الساعة المبرمجة، لورلوج إيمان نتاعنا، يعني عندنا سوف تضطرب. وحتى تفهموني أن كل الاضطرابات تاع السكريات والدهون والميتابوليزم من بين أسباب الأمراض. ماذا تؤدي لك الأمراض؟ من هنا مثلا فقدان المناعة. على بالك مجرد تروح لنا المناعة لازم تعرف كل الأمراض تظهر الأمراض السرطانية، الأعضاء الأخرى يبقى عندها فشل، لأن ما يصبحش الإنسان يقاوم أي مرض اللي يعيش به في الحياة تاعو. تلقى مثلا ليس فقط النظام الغذائي، حتى التوقيت في السفر، الإنسان أصبح يسافر في الليل، يسافر في النهار، النوم غير محترم إلى آخره. لهذا من بين الاستراتيجيات الأساسية من أجل الوقاية من ضعف المناعة والاضطرابات للمواد الدهنية والسكرية، الكربوهيدرات إلى آخره، هي لازم يكون عندنا تنظيم الساعة الداخلية للإنسان ووضعها في المكان المناسب. كيف نرجع الساعة الداخلية في ميزانها الصحيح بعد كل هذه الاضطرابات التي حصلت عندنا يعني داخل الجسم نتاعنا؟ توجد طريقتين، وركز على هذا على أساس تفهمون الدراسة التي عملت. إما ترتيب النظام الغذائي نتاعنا، بمعنى حياة سليمة، أكل سليم، النوم في وقته، الأكلات المتكاملة، عدم أكل المصبرات، السفر المنتظم. ولكن نطرح سؤال لأنفسنا، هل نستطيع نعمل هذه الأشياء؟ مع الأسف غير ممكن، احترام النظام الغذائي الموجود. إذن من المستحيل أن نتابع هذه الطريقة، واللي يقدر يتبعها جيد. أنا لا أقول بأنها غير موجودة، ولكن تتطلب لك جهد كبير على الأوضاع الموجودة. إذن رايحين نروحوا للطريقة الثانية. الطريقة الثانية هي فرض على الجسم أن يتحمل، يعني بعد تغيير أوقات الأكل. لهذا أجريت تجارب على الفئران. تعرفوا بأن الفئران تنام في النهار وهي تبقى تصطاد في الليل، أي بمعناه لا تنام في الليل. الساعة والنظام الداخلي للفئران غير مضطرب، يعني يمشون بهذه الحالة. إذن
قامت هذه الدراسة، قامت هذه الباحثة غيرت وقت الأكل كان يأكل في الليل ولا تعطي له في النهار. إذن وضعوا له الأكل في النهار، وكل يوم عملت له الأكل في النهار ولمدة زمنية معلومة. وبعد هذا عملت فحوصات الهرمونات والإنزيمات إلى آخره حتى يشوفوا وضعية الكبد ووضعية الإنزيمات الأخرى. وهنا لاحظت من بين، احنا ما نتكلموش كل الأشياء منفردة، نتكلموا مثلا الكبد لقاته يشتغل أحسن من قبل. لما شافت هذه التجربة ماذا عملت؟ قامت بنفس التجربة على الإنسان. وهذا هو الشيء الذي يهمنا من عند هذه الباحثة الأمريكية اللي عملت الدراسة التالية. أخذت 14 شخص في حالة صحية جيدة وما عندهمش أدوية يتبعوها ويأخذوها، ولكن هم مسلمين حتى يستطيعون يدخلوا في الدراسة. عملت الدراسة عليهم في شهر رمضان، لهذا اخترتهم مسلمين متعودين شهر رمضان حتى تحافظ على البروتوكول الذي عملته مع الفئران، بمعنى يصومون شهر رمضان كامل. وعملت كل الفحوصات. إذن صيام رمضان كله. الدراسة نشرت في جونفي هذا 2020. بمعنى اسمحوا لي اتأخرت عليكم لأن رحنا في شهر 4. المرة المقبلة الدراسات تكون جديدة نقدمها لكم في الوقت نتاعها إن شاء الله. إذن هاد الأشخاص عملت لهم كل الفحوصات قبل بداية شهر رمضان، تفهموا، وفي نهاية شهر رمضان، وأسبوع بعد نهاية شهر رمضان. وعملت بحثت في هذه، شافت هذه الفحوصات اللي عملوها. عملت كل يعني تقريبا معظم، مش كل الفحوصات، عملت فحوصات البروتينات تاع الأمراض السرطانية. يعني احنا تلقى عندنا مثلا لي ماركر تيمورو، قاعد تلقى عندنا دي ماركر ولكن عندهم قيمه مثلا 3 4 الى اخره. لهذا لما الطبيب بتروح عنده واحد يكون عنده نوع من السرطان يشوف له هذا لي ماركر مرتفعين ام لا. معناتها ما كاش صفر ولكن موجودين. اذا حوالي كما قلت 10 بروتينات وفحوصات التي تخص بحساسيه الخليه للانسولين، هذا مهم. وكذلك فحصت النظام المناعي ليميونيتي. النتائج يا جماعة كانت عجيبة. وجدت بأن بروتينات التي تتضمن تطور السرطان نقصت. شوف، اللي تتضمن تطور السرطان تخلي السرطان يتطور، هذه البروتينات نقصت. بمعنى قبل الصيام كانت عادية، كانت حسابات كما قلت لكم، وبعد الصيام بعد شهر كامل نتفاهموا كانت منخفضة. وكذلك بعض البروتينات التي تحمينا من السرطان يعني كانت هي مرتفعة، معناتها اللي تحمينا هذه البروتينات ارتفعت، بمعنى عندنا حماية أحسن وجيدة. كما وجدت ارتفاع حساسية الخلية للأنسولين. الخلية كانت عندها مقاومة قبل لأن الأكل فوضوي والنظام الغذائي مش في المستوى ولا يحتاجه الجسم، ولكن وجدت بأن الخلية أصبحت عندها أكثر حساسية وكأنما نظفت كل الأوساخ اللي كانت موجودة. إذن بمعنى ينقص كمية السكر، أصبحت أحسن في الجسم. لا يعني بأن رمضان يعالج كل الأمراض السكري، لا، لأن أمراض السكري عندها الأشياء نتاعها، ولكن بالنسبة للناس اللي بصحة عافية. إذن لازم نعرفوا هذا الأمر هذا. لاحظت أيضا أن الأديان يعني لقت فيه ارتفاع التصليح تاع الأديان. يعني الأديان تلقى فيه مثلا اضطرابات داخلية إلى آخره. بعد شهر رمضان وجدت بأنه يعني تعدل الأخطاء اللي كانت فيه تعدلت. وهذا ماذا يؤدي؟ ما يكونش فيه تطوير جيني، يعني ميوتاسيون. دونك سا ايفيتي لي ميوتاسيون كي بروفوك لو كانسير. يعني ما يكونش فيه تطور لهذا الأدين اللي ممكن يعطي لك السرطان. النظام الغذائي اللي عملت له الفحوصات لقاته مرتفع أيضا. الكبد أصبح ينظم أحسن الميتابوليزم، يعني التمثيل الغذائي الداخلي كله دهون إلى آخره. والساعة الداخلية رجعت إلى مكانها. l'horloge نتاعنا elle a été mise à l'heure. وبمعنى آخر النظام البيولوجي نتاعنا عولج وصحح. وكذلك كانت فيه ملاحظات أيضا في الدراسة نتاعها تحسين وضعية الذاكرة والتركيز.
هذه لازم تعرفوها. كاين بعض لي ماركور يعني تاع الالزهايمر وجدتهم انهم نقصوا ايضا. نفس الشيء بالنسبه للمشاكل البسيكياتريك الكآبة مثلا، الاسكيزوفريني، هذه وجدتهم ايضا نقصوا. نشكر هذا الاخت على العمل الجاد. ملخص ان يعني دراسات كثيرة حاليا على الصيام، ولكن صيام الشهر هذا مفيد بزاف. إلي لو سول باش يقدر يدير لوغلوج يعني اللي غينيسياليزي، يعني الساعة الداخلية ترجع الحالة تاعها. إذن الشهر هذا لما نصوم الصحة تاعنا ترجع إلى حالتها، مش الصيام تاع اليوم إلى آخره. هذيك تاع اليوم ويومين في الأسبوع هذيك عنده يعني عنده علاجات أخرى بالفعل. بصح شهر كامل في السنة هذا هو المفيد على الجسم تاعنا. لهذا أننا نحمد الله أننا على كل حال أعطي لنا من الله سبحانه وتعالى هذا الصيام اللي مبارك، ورمضان مبارك، وبالصحة فطوركم كلكم إن شاء الله.